بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم. الأسود الجالاكسي وجماله وضفايره والتفريغات، الشغل اللي الواحد بيتكلم فيه على طول. نخش في الموضوع. بص الحلة، شوف الإتقان في الشغل، اتفرجوا كويس. ممكن في أي لحظة تشتاقوا لي تقول الله يا ولا يوم من أيامك يا سيدي المعلمين. تسلم إيدك يا أخي. إيه ده؟ لوحة فنية في حلة بتتفرغ كده؟ مش معقولة. في صاروخ صغير كده 11800 لفة، الله أكبر. اسطوانة الكبيرة الحلوة عشان نجيب الضفير. أخويا وحبيبي وعشرة عمري الأستاذ رضا الحسيني رن عليا، عايز حتة رخامة وهنعدل وهنعمل غسالة هنا وهنا وقلنا لازم نروح نعمل الصح والمظبوط. وهو بصراحة فوق الكلام ما يوصفوش. ربنا يبارك له في عيلته وفي حياته كلها. هنا الحتة إثبات إن الخامة ما بتكدبش، زي القطنة كده ما بتكدبش. بدعك إيدي فيها، ما بتشربش مية طبعا، مش حاطط حاجة على الوش، الخامة ناشفة متلمعة في الهند. الأسود الجلاكسي يا جماعة مش خامة بس، خامة وشكل ومتانة وصلابة وصلادة، حاجة كده يعني. أنا بعشقه، أنا بحبه، أنا بحب اللون ده. هو لون حياتي بس جميل. هنا بقى هعمل حاجة غريبة شوية. هعمل ايه؟ دايما الناس بتسألني عن حاجز المية. حاجز المية انا مش معترض عليه، بس طالما انطلب مني بنفذه. طيب ده في حاجة؟ لا خالص. انا اهم حاجة عندي مش ان انا احط الرخامة وامشي. انا احط الرخامة واكون متأكد تماما ان ست البيت اللي هتتعامل مع الحاجة دي تبقى مستريحة، لان رضاها هو ده اللي هيريح دماغي. هو ده الختم بتاعي، التيكت، الباسنج بتاعي، ان انا كده راجل تمام وعملت حاجه تريحها، حاجه ايه في شغلها تبقى مش متضايقه، ولا حله بتسرب ولا ميه بتنقط. وشاورت هنا ان انا هحط ايه؟ حاجز الميه. طيب نشوف حاجز الميه كده بعد ما الضفيره اتعملت، هل ممكن هيبقى شكله كويس؟ هنشوف دلوقتي. اهو حطيت منظر كده على اساس ان انا ايه ركبتها علشان نشوف شكلها هيبقى عامل ازاي. طيب هتبقى تفضل حامية كده؟ لا طبعا. والشكل النهائي، الشكل النهائي بسم الله ما شاء الله كان يعني انا شايف كويس. ليه؟ لان مش انا اللي هشتغل في المكان. حتة بقى انه يكون موجود او مش موجود دي حاجة ترجع للي هيتعامل في المطبخ. يعني انا دلوقتي كست بيت مثلا، ست بيت شايفة ان حاجز المياه ده مهم، خلاص يبقى مهم. واحدة تانية لا ده مش مهم، خلاص يبقى مش مهم، لان هي اللي ايه هتتعامل. دي الفكرة. انا بفكر كده، بفكر ازاي اي مخلوق يتعايش، مش يتعايش وبس، لا يعيش مرتاح، مرتاح البال. ما تبقاش ايامه بتعدي وخلاص، مش عشان مطبخ وخلاص، لا. ايه المشكلة لما نقضي ايامنا واحنا مرتاحين نفسيا بس؟ مفيش ضغوط من هنا ومفيش ضغوط من هنا. نرجع لايه؟ لمطبخنا الجميل. ده المنظر بعد التشطيب الاولي. يعني في تشطيب اولي في تشطيب نهائي. يعني دلوقتي ده في المصنع ده تشطيب ايه اولي. الحاجز الميه ملزوق، ملزوق ايه بقى يعني، حاجه يعني متانه مفيش بعد كده. وشطف من جوه ومن بره. طبعا اي حاجه فاتحه لونها فاتح في الحرف الرخامه اللي احنا بنسميه البسطوم
ده كله بيبقى ايه بعد كده؟ اكيد عارفين، بيبقى لون الوش من فوق. وتقريبا كده انا ما صورتش الحتتين دول هم راكبين جنب بعض. هبقى ادور برضو على الفيديو ده، لو عرفت اجيبه ابقى انزله ان شاء الله. الفكرة، اظن الفكرة وصلت. حاجز المية 45. الشطف ده بتبقى دلوقتي متصنفر، بس كان فاضل له ايه؟ شمع السائل. والشمع السائل ده انا عملته اللي هو البوليش، عملته في المكان هناك بعد ما ركبت في الحيطة. بسم الله ما شاء الله، حاجة انا راضي عنها الف الالف، على رأي الشيخ سامح. الراجل ده يعني انا ما اقدرش اوصفه، راجل 10 على 10. سلام عليكم.